يا شذا مو بهني. شو فكرة البرنامج؟ ان كل واحد مننا حيكون عنده team، منو اكثر واحد راح يعرف يصيح على team ه؟ انا راح اصيح للبرتغال. وانا للبرازيل. وانا للارجنتين. ولا حدا منقى بلد عربي فيكم؟ يعني ما بيصير. طبعا كل الدعم للمنتخبات العربية. على فكرة لازم الناس تفهم هذا ال concept، يعني انه لما حدا عم يقول انه حيشجع ميسي ضد فريق عربي، عشرة عمر فرحهم كثير. يعني لو سوريا كانت في المونديال. عم بقول لك لو ابوي حشجع ميسي. على فكرة في ناس عم بتقول لك انه ميسي راح على امريكا قبل بسنتين مشان يجهز حاله لل World Cup. سبحان الله، هذه التحليلات راح يجهز، تحليلات 4 الصبح. راح يجهز لامريكا. طيب، وراح يبني الملاعب ويستثمر كل ويتبرع. اللعيبة عم تشتكي. ما هو كل الفرق قاعدة تشتكي، نحن إلا جايبين ميسي. شذا ليش؟ شذا راح تعطينا زبدة المشاكل. امبارح البرازيل منتخبهم وصل بعثته على امريكا عشان يبلشوا تحضيراته هيك، مسكوه تفتيش كمان كنت 3-4 ساعات تفتيش تام. ايه. انتم شايفين ترامب شو قال؟ قال ان انفنتينو قال له ان هذا اكثر كأس عالم ناجح وهو لسه ما بدأ. يعني تشوفوا اصلا كيف واقف معه دائما لترامب، بيجيب له الكأس بيقول له ليك ما حدا غير ال president of FIFA وال winners دقروا لهالكاس، وبيعطيه انه يي ليك انه انا عملت لك شيء. too much كان بيكون بطريقة كثير ثقيلة.